اي وحده من ذني السيارات الشاين يعجبك تستلمهم. باوع لي، شوف البصمه، القسط 360 الف دينار. اي وحده تعجبك اخصص لك مباشر. اللون الاسمنتي واللون الابيض. تعال باوع لي، كفيل موظف مدني او ضابط. تعال قرب قرب على الداخل. اي وحده من ذني سجل مباشرة احجز لك. قرب لي وباوع لي الداخل وهاي الجمال. جير ومحرك من شركة نيسان. التسجيل مفتوح يمنا بدياله. ينفتح الصندوق من يمك؟ يلا okay، ماكو مشكله، عادي عادي. الصندوق واسع جدا، السيارة واسعة جدا، التسجيل مفتوح، دياله، بغداد، صلاح الدين. وين تلقون هاي السيارات؟ يم الاحسان للسيارات. كفيل موظف مدني او ضابط، والقسط 360. تدفع التامينات اللي هو تامين على حياة المشتري والعمولات المصرفيه، وهذني كلهن جاهزات، وعندنا وجبة بعد ان شاء الله، واللي سجلوا راح نسلمهم قريبا. الاحسان للسيارات، ثقة تدوم.